Sound Challenge. مسرح صوت Challenge يستقبل الأربع مشتركين المتأهلين اللي راح يتنافسوا على مكان واحد في النهائي. أيولي ووي عشقان، وعلاش تبكي يا عيني عاللي دايما ناسيني؟ كيفاش نمشي وانت مولات الشي، تروحي وتسمحي في الكاينة الكاينة. البحيرة مشي سايبة عندها مول الشيا، انت يا دوري زاربة من الخمر قشية. في كل تمكن، بلاصة تميز ولحظات توتر راهي تستنى فيكم الأسبوع المقبل. كونوا في المواهد. شكون اليوم راح يتأهل للنهائي؟ جيزي تقدم لكم البرنامج الموسيقي صوت Challenge.